واليوم لك مني لك مني لك مني، يعني اذا ترى مشغول اوقف الموتر عند الباب واركب معي واسافر لون تغير من نفسيتك واسحب على الدوام علشانك. درا. دق الحين. درا. دق. ابو سلطان لا اعتذر. ابو سلطان جوال speaker وانت على هوا مباشر. دق. ما ادري ايش حالك ابو سلطان؟ يا مرحبا موسى. وش علومك؟ الله يحييك. بشرني عنك. من معي؟ معك مساعد زاهر. هلا مساعد. ما عليك زود. ما قلت نعم. هلا. كيف حالك؟ الله يمسيك بالخير. تفضل امر. ما يمر عليك عدو الفضل لله ثم لك اني انك رديت علي الله يطول لي في عمرك ويمسك بالخير. لا تطلع فيني، طلع فيهم. انا كم قلت الله يمسك بالخير؟ 6 مرات متوتر. ابو سلطان. يقول نعم. الله ينعم عليك. انت خلاص انت بتجي يا ابو سلطان ذا اليوم؟ اقدح. اقدح على من؟ الرجل اللي يكلمك. اقدح عليه. اصبر صوته انقطع صوت. لا ما انقطع، اقدح عليه. انقطع ولا صوت. اقدح عليه. طيب اسمع. جمع كرم. بدون تكفى استبعاد، تكفى يا ابو سلطان. اقدح عليه اقدح عليه اقدح عليه. ايش اسوي؟ اقدح عليه. انت صادق. اي والله اقدح. ابو سلطان احبك. لا ما هو كذا. قلت تعال واللي عندك ما عندنا فيه ويلا. ابو سلطان تعال عط قراراتك عادي. ابو سلطان الرجال بخليه 24. ابو سلطان يلا. ما غلى ريالك تكفى يا ابو سلطان عشان ال 24 ساعة في السجن. بيض الله وجهك يا راعي الاول. ايش يقول؟ بيض الله وجهك. يقول عبد محمد؟ لا يقول والله لا يسجنني، لا يسجنك محمد ولا غيره. كلم. هلا. اقدح. ما في احد. اقدح. هلا ابو سلطان. اقدح ها؟ يا رجال الله يرحم والدك. عندي خير ان شاء الله. ابو سلطان ابو سلطان تعال ورب الكعبة، مو بالليل ذا الحين عصر لا تجي بالليل عصر عليك ابو سلطان. واو ابو سلطان دعك عزيزي مغلق جوا. تقدح انت الحين تقدح. خليه معك خليه معك. نبي يجي في الليل بينقضني. بيش؟ بينقضني بينقضك بينقضني بالضرب اللي انا فيه. شيخ عندي ميزات. بلا شيخ بلا كتاب. اذيتني شيخ ما في عندي. كم باقي على الصلاة يا اخوان؟ ابو سلطان استبعدني. تمام الله. ترى يصدق على طول. في ذمتك. امزح ريالتي. الله لا يهينك ودعتك الله. اذا بغيت شيء ولا شيء دق علي. خلاص يلا ذا رقم الخاص. الله ييسر امرك، الله يحفظك، الله يوفقك. وين راح؟ بسوي معك لقاء. تسوي معي لقاء؟ يلا بما انك شيخ يلا. يلا بما انك شيخ. يلا خلينا ناخذ كرسيين. كم وزنك؟ خله يجي ذاك، خله يجي ذاك. قدرت؟ خله يجي بعد الاقامة، الاذان. انا انتقل الاذان بعدين نعود عليه.